الو. ها علوش. ها يما. ها عيوني انت قلبي. شوفي ابوي اخذ فلوس بس ما اخذني، اخذ ملابس ليش؟ وفلوس وما اخذني. طيب ليش هو ابو المؤسسة ما اعطاك غصب؟ ليش ما اعطاك؟ ليش خلاك هناك؟ ليش؟ بعد هو حلف بالقرآن وحلف بالنبي، عم داقلك. شنو حلف؟ على شنو حلف؟ حلف بالنبي، حلف قال بحياة النبي انام بالشارع بعد. لا لا لا، كذاب كذاب، لا ينام بالشارع ولا شيء. انا اتصلت ببيبيتك وقالت لي قاعد ينام عندنا صبوحي. منو قال ينام بالشارع؟ يا عمي وين عمك؟ اعطيني اياه، اعطيني اياه. لا يسمع، لا يسمع. الو. ها عيني، ها امي، ها قلبي. احكي وياك. ها علوش. اقول لك. ها عيني، قول. تدري انا كنت اريد اموت وارضمي ويقتلوني، تدري لو ما تدري؟ هذا قلبك، هذا قلبك الحنون، هذا هو، يلعن ابو قلبك، لا قلب قلبك. علوش. ها. انت تريد تعيش يا عمو؟ اي. مرتاح؟ اي، مرتاح. واكيد؟ اي. خوش، يلا خوش. يلا. ولك والله ما طالع بايدي شيء، ليش تضغطون علي؟ ما طالع بايدي شيء، ولكم ما طالع بايدي شيء، ما طالع بايدي لك شيء. بابا. يا جماعة يا بابا تعاي تعاي، اوفر لك عيشه، احط السكن، اوظفك ولمي جهالك. يا عمو انا متزوجة وزوجي وايد صعب، بس انا كل يوم يكتله، كل يوم يكتله، كل يوم يكتل اكل وانشرب ونطلع. والله ملابس انا اشتريها على حسابي، هو دينار واحد ما قاعد يدفع. خوش. يقول له هواي تاكل. يحول ورقة ورقتين اشتري له بيهن ملابس، والله العظيم. يقول له هواي تاكل، اقول لك. ها. يقول له تاكل هواي. ايه، يقول له تاكل وايد، يقول له تصرف وايد، انا ما عندي اجيب لك، هذاك ابوك بالعراق روح عليه. يعني هاي المشكلة، ولا انا كان خليتها بعيوني، يعني ما اذبه. ما جاي، يعني الولد هو ما مستقر، ما يعرف وضعيته، ولا انا مستقر واعرف وضعيتي. انا مجرد خلصت من السجن وجاي هسه، بس ما اعرف وضعيته شنو. يا اخوي اسالك سؤال، هسه انا اذا تنازلت لك عنه انت تقدر تسجله باسمك؟ ما ادري شو اقول لك، ما اعرف والله ما اعرف، انا ما اقدر ارجع هسه حاليا للعراق، ما اقدر ارجع يا اخوي. انا راح اقول لك شيء، هذا الطفل يمكم، مش ما تردون سووا بي، انا بعد ما الي علاقة الصراحة، انا تعبت نفسي تعبت والله، ما اقدر ارجع يا اخوي، ما اقدر. اذا انت لا تقولين هيك انا احب اموري، قول انا ما اريد امور تتنازل منهم حتى انا اتصرف يا بنتي، مو انت جاي تسوي لي اثم امام الله هسه، يعني انت تريدين جهالك وجاي ياخذهم منك قوة، جاي اعطيك حل، انا جاي اعطيك قسما بالله. يما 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 الله يحاسبك ان شاء الله انت وابوي، انا ما اريدكم بعد. ذنبي يعني ذنبي، ما ذنبي شيء، انا ذنبي لساعدني جاهل لا افهم، وهاي كنت هناك اريد ادرس ما خلوني، انا اريد ادرس، اريد ادرس، اريد اتعلم، لا اعرف اقرا واكتب ولا هاي شنو. هسه هي دا تشوفني، اذا شافتني شافتني، حطيتيني بألف ذنب، شنو هاي؟ خاف متعبها. عمي أنا هاي الأمانة وصلتها لكم، وأبوه ذاك هو موجود ومعروف وين مكانه، بغداد بالصناعة. خوش بعد بكيفكم يا أخويا، وين ما تردون ودوا ودوا. أنا بعد خلص تعبت، أنا متجهولة، أنا مرة متجهولة، يعني أنا هم ما أعرف مستقبلي شنو. عرفت بإيران، واحتمال أنا أرجع لسوريا ما أظل هنا، يعني وين أودي هذا الولد؟ خلص هذا الطفل يمكم وجنسيته يمكم، وهو عراقي وأبوه عراقي وأجداد أجداده عراقيين. خلص يا عمي، أنا ماني مجبورة أجيبه هنا وأعذبه معاي، أنا متعذبة وأعذبه معاي ما أقدر. بعد أنتم تصرفوا براحتكم شلون ما تحبون. الو. الو. ها علوش. ها يما. ها عيوني انت قلبي. شوفي ابوي اخذ فلوس بس ما اخذني، اخذ ملابس وفلوس وما اخذني. طيب ليش هو ابو المؤسسه ما اعطاك غصب؟ ليش ما اعطاك؟ ليش خلاك هناك؟ ليش؟ بعد هو حلف بالقرآن وحلف بالنبي، عم داقلك. شنو حلف؟ على شنو حلف؟ حلف بالنبي، حلف قال بحياة النبي أنام بالشارع بعد. لا لا لا، كذاب كذاب، لا ينام بالشارع ولا شيء. أنا اتصلت ببيبيتك وقالت لي قاعد ينام عندنا صبوحي. منو قال ينام بالشارع؟ يا عمي وين عمك؟ اعطيني اياه، اعطيني اياه. جاي اسمع، جاي اسمع. الو. عيني، ها امي، ها قلبي. احكي وياك. علوش. اقول لك. عيني قول. تدري انا كنت اريد اموت وارضني ويقتلوني، تدري؟ لو ما تدري هذا قلبك، هذا قلبك الحنون، هذا هو يلعن ابو قلبك، لا قلب قلبك. علوش. ها. انت تريد تعيش يا عمو؟ اي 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 مرتاح. واكيد. اي اي. خوش يلا خوش. يلا. ولك والله ما طالع بايدي شيء، ليش تضغطون علي؟ ما طالع بايدي شيء. ولكم ما طالع بايدي شيء، ما طالع بايدي شيء. بابا بابا تعال تعال، اوفر لك عيشه، احط السكن، اوظفك ولم جهالك. يا عمو انا متزوجه وزوجي وايد صعب، هسه اذا كل يوم يكتله، كل يوم يكتله، كل يوم يكتله الاكل وانشرب ونطلع، والله ملابس انا اشتريها على حسابي، هو دينار واحد ما قاعد يدفع. خوش. يقول له هواي تاكل. يحول ورقه ورقتين اشتري له بيهن ملابس والله العظيم. يقول له هواي تاكل، اقول لك. يقول له تاكل هواي. ايه يقول له تاكل وايد، يقول له تصرف وايد، انا ما عندي اجيب لك، هذاك ابوك بالعراق روح عليه، يعني هاي المشكله، ولا انا كان خليته بعيوني، يعني ما اذبه. ما جاي يعني الولد هو ما مستقر، ما يعرف وضعيته، ولا انا مستقر واعرف وضعيتي، انا مجرد خلصت من السجن وجاء هسه بس ما اعرف وضعيته شنو. يا اخوي اسالك سؤال، هسه انا اذا تنازلت لك عنه انت تقدر تسجله باسمك؟ ما ادري شو اقول لك، ما اعرف والله ما اعرف، انا ما اقدر ارجع هسه حاليا للعراق، ما اقدر ارجع يا اخوي. انا راح اقول لك شيء، هذا الطفل يمكم وش ما تردون سووا بي، انا بعد ما الي علاقه الصراحه، انا تعبت نفسي تعبت والله، ما اقدر ارجع يا اخوي ما اقدر. اذا انت لا تقولين هيك انا احب ام ولد، قولي انا ما اريد ام ولد تتنازل منهم حتى انا اتصرف يا بنتي، مو انت جاي تسوي لي اثم امام الله هسه، يعني انت تريدين جهالك وجاي ياخذهم منك قوه، جاي اعطيك حل، انا جاي اعطيك قسما بالله. الله يحاسبك ان شاء الله انت وابوي. انا ما اريدكم بعد. ذنبي يعني ذنبي، ما ذنبي شيء، ما ذنبي. لساتني جاهل لا افهم، وهاي كنت هناك اريد ادرس ما خلوني. انا اريد ادرس، اريد ادرس، اريد اتعلم، لا عفاف روتي ولا هاي شنو. هسه هي دا تشوفني، اذا شافتني حطيتيني بألف ذنب. شنو هاي؟ ما صار. ليش؟ ليش يا أخوي؟ ليش؟ ليش؟ حطيتيني شو مسوي؟ بديك لا لا ما بديك. خاف متعبها. عمي أنا هاي الأمانة وصلتها لكم، وأبوه هذاك هو موجود ومعروف وين مكانه، بغداد بالصناعة. خوش بعد بكيفكم يا أخويا، وين ما تردون ودوه ودوه. أنا بعد خلص تعبت، أنا متجهولة، أنا مرة متجهولة، يعني أنا هم ما أعرف مستقبلي شنو. عرفت بإيران، واحتمال أنا أرجع لسوريا، ما أظل هنا، يعني وين أودي هذا الولد؟ خلاص هذا الطفل يمكم وجنسيته يمكم، وهو عراقي وأبوه عراقي وأجداد أجداده عراقيين. خلص يا عمي، أنا ماني مجبورة أجيبه هنا وأعذبه معاي، أنا متعذبة وأعذبه معاي ما أقدر. بعد أنتوا تصرفوا براحتكم شلون ما تحبون.